السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الطقس اليوم جد بارد، البرد اليوم 5 degrés يا بحاينك، 5 degrés كي يكون الحال صاحي كيما هكاك وسميشة. البرد بلعباس باردة يوم كيما مداري. راني راح الساعة تشير 29. رانا غادي نقضوا واحد الصالحة كيما مداري. راكم معانا، تكسروا معانا، تفوتوا معانا quelques heures، وكل يوم رانا معكم من مدينة سيدي بلعباس. نسلموا على المتفرجين راهم يتبعوا les vidéos تاعنا المتغربين، تحياتي الخالصة اليكم، ناس كندا، ناس فرنسا، ناس الالمان. راني نقرا كاع les commentaires تاعكم les DZ، من كاع والله لا كاع نقرا les commentaires تاعكم. الله يعطيكم صحيحتكم. Donc رانا غاديين، كاين واحد الصالحه غادي نقضاها vite fait صباح ونعاود غادي نطلع نتقهوى. قبل داري نتقهوى في قهوة تاع حسناوي، بصح y avait trop de monde، كاع الناس شغل مقابله المريحة تما، داخل ضيقه دخان وبرا كاع مريحين في الكراسة. Donc j'ai préféré، راه كاينه واحد القهوة هنا، القهوة فيها هنا en face ليكم هنايا قهوة، ونطلع طريق الغزلان، عندي واحد الصالحة تما نقضيها les DZ، من بعد نبارطاجيو معاكم quelques نفوت كيما مداري un petit tour في السوق فلاح، qu'est-ce qui se passe dans l'espace. مانيش عارف، لا الخضرة عندي، خاصني غير فاكهه. نفوتو بالك عند خونا تاعنا كيقولوا له ياسين، فوتو عند خونا ياسين vite fait نشرو صوالح اللي خاصينا، وانتم راكم تقصروا معانا. هذه هي فينيلون، فينيلون مراد خويا كان يقرا فينيلون هنايا، قرا فينيلون. كنا نلقى واحد les photos نبارطاجيهم لكم، فينيلون تاع داخل بكري mais كانوا les sœurs. نوريكم الحياة، ما كانش الزعاقه هنا، كانت القراية تاع نيشان الزعاقه. Eh oui، voilà les DZ، درنا فيها قهوه، ما كاش كابسول، كاين ماكسويل، mais ما كاش ماكسويل نضربو، ما كاش كابسول نضربو ماكسويل. مريحين هنا نتسمشو. شوف لي l'R 18، شوف l'R 18 هي اللي راها واقفة، ولا راني غلط في هذوك تحت الوطا؟ شوف كان مطلع نيفها، شوف مشنفه، انا نقول مشنفه في هذا تحت الوطا. شكون اللي خير؟ والله لا l'R 18 هي اللي خير. شوف كي راها مشنفه، شوف النظرة تاعها كيفاش دايرة. خير ولا تحت كواغطي انا؟ قولوا لي لا تحت كواغطي، قولوها لي في commentaire، قولوا لي amiral واه c'est انت راك دافع كواغطي، راك تتفش علينا. والله الوطن تاع بكري y a pas mieux، الوطن تاع بكري كانوا blindés فيهم رشقه، soit في ال volant، soit في الركبه، في الباب، ال son تاع الباب كي تبلع. شوف ها، شوف الضوء، شوف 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 با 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 با. شكون اللي كانت عندها وحده كيما هذه في التسعينات؟ يعني قهوينا vite fait les DZ، ديت معايا القهوة تاعي parce que راني مقلق، راني retard، donc je suis obligé نتمشى ونلقاهو. هي رانا غادي طريق غزلان باذن الله. اليوم راك تعرف début de semaine، بس خدامه لحد اليوم. انا نقدو ال six، mais كان نقدو ال six à l'époque، à belle époque، l'époque تاع la crème. عرفتي فيشي نتبعو غير السميش هضرو وين كاين السمش رانا حنايا. رانا نقطعو. بلعباس الصباح صباحا، يوم راه الصباح، صباح راه 9:30 ولا مش عارف شحال راه. سريج الحوت. راكم تمنظروا معانا. طريق معسكر سعيدة بعيدة والماشينه عيطت. سلموا على اختنا ام سيف الاسلام، تحياتي لك اختي. وناس سعيدة راهم بقوة، ناس سعيدة، ناس تيارت. راني نقرا les commentaires، كتبوا لي من تيارت، من سعيدة، ناس تمسان، ناس تموشنت، حاسي غلا، حاسي زهانة، كرسي كاع اللي حطونا الامطار، كرسي سيدي الحسن. شنو ديك la vidéo كي خرجت شابه من كان الغيث، ما شاء الله. نهار شباب والله، لا رحنا في نهار شباب. طريق خروب، خروب. روح صاحبي، روح، انا فيها la faute. Centre-ville، طريق خروب. Voilà طريق خروب يا mon frère. طريق الغزلان قلت لكم، طريق الخروب راني غير روس، ما ديروش عليا les DZ. كي انا كي نكون نبغي نقضي صالحه ويقعدوا بزاف صوالح في راسي نقعد غير نخروط. باش نقول لكم طريق الغزلان، قلت لكم طريق خروب كلكو. مدينة سيدي بلعباس، ما أجملك. امنوني les DZ راها الوحدة غير 20. راني من الصباح وانا نجري على دوك الصوالح تنضرب. شا تلاقيت الحاجة يدودر. اما واش كنتي ديري في البلاد؟ كيف حالك؟ كنت عند الطبيب. كنتي عند الطبيب ما؟ راكي غاير، راكي في صحة جيدة ما. غير خفت على الكدوه. راكي غاير الحمد لله. صافي ça va، راكي مليحة ما. راكي تزعقي ولا؟ راكي غاير ما. طيارات هلاك واحد الطيار ولا le régime؟ واه والريجيم، واحد يدير الريجيم تاعه والحمد لله يا ربي. السمشه طردقت. السمش والله لا السمش. وين نطلعوا ما الحوشه؟ انا غادي نسق. هيا انا ثاني راني غادي نسق فيها، انا غادي نسق فيها. هذاك الشيء من الوهران الخطرة اللي فاتت، ها هو راك عاود كاين هنا تاع les herbes، راه داير اخونا هنايا، راه دايرة 10,000. واه السوق الفلاح تاع البلاد. غادي ندي زوج parce que هذا c'est rare. هيا ندي زوجين، ندي وحده، ندي وحده اخرى من تحت، زوجين. Hop كاينه زوج، هذا زوج خير. Les cuisses 45، كفتة تاع دجاج 70. شديتو نتوما؟ داك الدجاجة وكبده. كبده les abats. تصور في زمان. تاع بلاستيك كيما كالامار وكلشي كروفات هذيك تولي كنيبلي هذيك ديرها في التفاح. ماشي شحال راه دايرة اليوم، راه زايد les prix. Banane راه طالع ماشي شحال راه 47. هذه 47. انا شدو هذا 22 5 شابه. بعويده شحال راها بعويده؟ 47 بعويده 55. هو ها ال prix تما. دو شوية بعويده. هذيك noix de coco، هذيك شحال دارت هذه سليم؟ Noix de coco في الشباب شحال؟ 80,000 الكيلو. للحبه 80,000 حبه. واه شو ما شاء الله noix de coco frais تاع كي تكون frais naturel، frais direct ما شاء الله. هذه هادو 60. اي بالقابسه ونقلتيكم وكاع. اي ها OK. تاع الاميرة غيبت غيبت. لا راني هنا يا خويا. كنت انا كنت تمسان تاعي تعرف. بصح غيبت شوية تاع بعويده ما شاء الله. عندي شوية بعويده. ادي مودي شربين هذه ادي لك بايت ادي مودي انا. ها كيما ها شبيت دي موتشينا هذه ولا الاخرى؟ لا من هذه. هذه اي دي من هذه. انا عندي شوية بعويده. كنا نحوسوا شويه، رحنا تيغيت، رحنا في تلمسان. وهنا عند سليم انا sacré عند خويا هنايا عند سليم، حيه نقية وشابه وسومه شابه ومعقوله. اللي ما عندهش يدي واللي عنده يدي وخير في خاطره ويقال شو هنا شاشره. شوف بعويده كي شابه، ها بعويده دي غير ثلاث حبات بزاف عليك. ها انا ندي ثلاثه، غادي ندي ثلاثة بعويده، ها ندي ثلاثة بعويده نبغيها بخدودها انا حمر، وندو حاجة واحدة اخرى، ندو بعويده تفاح راه عندي في الدار، ندو شوية كليمونتين ولا ندو العنب، غادي ندو العنب، العنبه تيتي. خليها انا نخلصها، خلي انا نخلصها. شوية تاع العنبه هذه شابه، هذه شوف ندوقوا بسم الله. شوف عنبة شحال راها؟ هذه 40. 40 عندهم هذه. حنا ثاني 40. خلص. ندوق، ما شاء الله. غير السلعة، غير السلعة. غير حلو، سكر، غير سكر. لا ندير هذه، دير هذه. الشعقه. الشعقه خويا، الشهادة. العودة تاعك هذيك. تاعي التبانيه. التبانيه ديال التشينا. تعجبني. الشهادة صاحبي. يا الشهادة la nature. nature. la nature يا mon frère. شو ما شاء الله، شو عند سليم خويا هنايا، شو كي راه مقلشنا يا خويا، الله يحفظك سليم، les hommes خويا، صحيت. تشينا ولا اروع. ها؟ تشينا هذه. كليمونتين. كليمونتين. شحال دايرها شحال؟ 300 éclatine وكول. عنده حبيبات ها. عندي حبيبات. ديري وحدين كبار. شيبانيه تهلينا فيها. صاي راكم تعرفوها دروك. ايوا حاجة كي تجي ندبر راسنا. ثم دبري صانكم. هي غير تجبد وحنا ندبر راسنا. ايوا شو قداه ما شاء الله. شوف صاي مام خاصك والو؟ شحال بابا؟ 100 الحبة. الكيلو 100 كيلو. دقتيها ما دقتيها؟ الخوخو هنيك طاري شعرها 70,000 باط. الوحدة 70,000. les fraises شعرهم سليم؟ 40,000 باط. 40,000. ودلع مدلع اللي في قلبه دلع هكا اللي تتوحم بالنص. ما عندهمش مرحبا بهم. bien sûr هذه حاجة باينة. باطل. toujours fruit du dragon. كيوانو. ايوا شحال دايرة هذا؟ 220 ولا fruit du dragon. الاحمر هذا شحال؟ 280. 280. ولا la mangue 180. 180 la mangue. les avocats كاين سبانيو كاين بلاد. سبانيو دا 220. واه. وبلاد 160. très bien. والبرقوق شحال راه برقوق؟ برقوق دا 65000 الكيلو. هذيك باطا طيح لك 300. بواطا طيح لك 300 كيما نهار. 300 25000. très bien. عندي raisin شباب ثاني ها. ديت منها انا، ديت من ال rouge. ال rouge انا نبغي الروج يجي حلو. même Saint Michel هذيك في الماكلة الشاب Saint Michel fort fort. ولا coco؟ لا ماشي coco. كيوي هذا طايب، هذا طايب 100. 100. كاين هذاك promotion. promotion. والاخر؟ وكاين هذاك دا 120. très bien. مرحبا بكم عند سليم خونا. الله يسلمك، مرحبا بهم كاع. بعويده وتشينا. الله يحفظك. لا sachet كبيرة بيضاء. زيد هذا. هيا زيدها. هيا معنا انا و les clients. جيب les clients انايا.